ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بصحة مليحة. كنت حابة نصوره لكم وانا لابساتو، mais ما قدرتش هنايا parce que مانيش في Alger وما كاش وين نصورو à part السطح، وهذا ماشي تاع السطح. Donc كي قربوا les soutenances وكامل، je me suis dit نهضر لكم عليه في la story. جاي rose bébé، وشوفوا كيفاش جاي à rayures. ال tissu تاعو بزاف هايل، finition بزاف هايلة. كنت déjà صورت لكم la robe هذيك marron، en fait la même marque من عند كوثر. Donc شوفوا جاي في هادو مع العفايس، في وحده هنا، صور نصور لكم. جاي هكا يجي طويل، donc يغطي لكم من اللور. Et ال pantalon تاعو جاي كلاسيك، جاي شغل carotte، ماشي large، جاي carotte. Je sais pas est-ce que نقدرش نصور لكم très bien، mais bon je sais pas، بزاف هايل، بزاف شباب. Et même les filles اللي ما يديروش يديروا tourbillon، شوفوا جاي الرقبة ديالو طالعه ماشي هابطة. Donc voilà.